السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بكم النهاردة في حلقتنا، واللي هنتكلم فيها عن بعض اختصارات كانفا، وبالتحديد 10 اختصارات من المؤكد إن أي حد مننا عند استخدامه الموقع كانفا بيحتاجهم في الشغل عليه. وقبل ما نبدأ أتمنى اللي لسه مشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس، وأتمنى تشاركوني آرائكم وأفكاركم وتكتبوها في التعليقات. وبسم الله نبدأ. أول اختصار معانا النهاردة لتحديد العناصر المتعددة. أوقات بيكون عندنا مثلا في القوالب أو في التمبلتس اللي موجودة عندنا كذا عنصر، ومحتاجين إن احنا نحدد بعض العناصر منها. طبعا مثلا بنضغط هنا على عنصر مع الشيفت، نضغط مثلا على العنصر التاني التالت مثلا، ونشوف محتاجين مثلا نغير السايز. تمام، مثلا محتاج ان انا اشيل عنصر تاني، بختار الاتنين التانيين. محتاجين مثلا نغير مكانهم فوق تحت في اي مكان احنا عايزينه. محتاجين مثلا نجيب معاه عنصر تالت، وهكذا يكون بالضغط على الشيفت. تمام. تاني اختصار معانا النهاردة لتحديد جميع العناصر. لو محتاجين ان احنا مثلا نحدد على كل العناصر اللي موجودة عندنا في القوالب، بنضغط كنترول A. تحددت معانا جميع العناصر اللي موجودة في القالب، ونقدر بكده ان احنا نعمل اللي احنا محتاجينه. محتاجين مثلا نغيرهم كلهم مثلا في جنب، محتاجين نشيلهم خالص بحيث ان احنا نحط عناصر تانية زي ما احنا محتاجين. مثلا محتاجين نشيلهم خالص، نضغط ديليت، نرجعهم مثلا كنترول زد. تمام، يبقى تاني اختصار معانا اللي هو تحديد الكل عن طريق كنترول A. تالت اختصار معانا النهاردة اللي هو تحديد العناصر المخفية. أوقات بيكون عندنا في التمبلتس أو في القوالب بيكون في عندنا عناصر مثلا في الطبقة الأمامية، وبيكون في عناصر في الطبقة الخلفية. فبنحتاج مثلا إن احنا لو نغير الطريقة، مثلا محتاجين نطلع للطبقة الأمامية أو نرجع للطبقة الخلفية وهكذا. يعني مثلا بنشوف هنا بنضغط على العنصر دوت، وبعد كده بنضغط كليك، نضغط مرة تانية، طلع لنا العنصر اللي هو المخفي. بنشوف بقى احنا محتاجين نطلعه في أي مكان أو ننقله مثلا للطبقة الأمامية، نرجعه مثلا للطبقة الخلفية زي ما كان، وهكذا. يبقى الاختصار اللي معانا هنا نضغط على العنصر مع كنترول، نعمل كليك مرة تانية بيظهر لنا العنصر المخفي. رابع اختصار معانا لإضافة نص سريع، وده هيكون عن طريق حرف التي. حرف التي فقط، نضغط على حرف التي بيجي لنا هنا النص. نقدر نكتب اللي احنا محتاجينه، نغير الفونت. آلاف الفونتات موجودة عندنا، نكتب ونغير زي ما احنا محتاجين. وخامس اختصار معانا لعمل نص غامق أو بولد، بحيث ان احنا نخلي التكست عندنا أو النص نخليه بولد. مثلا احنا عملنا النص هنا. تمام، بنضغط على كنترول بي. هنا زي ما انتم شايفين اصبح معانا بولد. نغيره، بنرجع كنترول بي مرة تانية، نضغط تاني كنترول بي، بيظهر معانا النص. ونيجي لسادس اختصار معانا لعمل نص مائل. بندعم النص بقى وبنختار النص اللي احنا محتاجينه، ونضغط على كنترول اي. من كنترول اي نقدر ان احنا نخلي النص مائل او عادي. شوفوا معانا هنا. تمام،
سابع عنصر معانا وهو نسخ العناصر. لو احنا محتاجين ان احنا ننسخ اي عنصر من العناصر اللي موجود عندنا بنضغط عليه، بعد كده بنضغط على Alt ونسحب العنصر للمكان اللي احنا محتاجينه، فوق تحت اي مكان في المنتصف زي ما احنا عايزين، مع الضغط على Alt. نحاول مع عنصر تاني نعلم عليه مع الألت ونسحب العنصر مثلا لفوق، وتم اختصار معانا لعمل دائرة. نضغط على حرف السي تظهر معانا الدائرة. نشوف احنا محتاجين الدائرة مثلا في اي حاجة احنا محتاجينها. انا مثلا هنا انا واخدها كمثال، نعلم مثلا في التقويم مثلا على يوم 10. نعمل دائرة تانية، نضغط على حرف السي مثلا على يوم وليكن يوم 28، وهكذا. يبقى لعمل دائرة نضغط فقط على حرف السي ونشوف احنا محتاجينها في ايه. وتاسع اختصار معانا النهاردة لإنشاء مستطيل. لو احنا محتاجين ان احنا ننشئ مستطيل فقط بالضغط على حرف الآر بيظهر عندنا المستطيل. مثلا نشوف بقى احنا على حسب احتياجنا، يعني فقط على حرف الآر. وآخر اختصار معانا النهاردة لعمل خط مستقيم. هنضغط فقط على حرف ال بيظهر معانا الخط، فقط حرف ال اللي هي لاين. موجودة معانا الخطوط. نشوف ايه اللي احنا محتاجينه. تمام، نقدر نغير حجمه، نغير مكانه زي ما احنا عايزين. وبكده تكون حلقتنا النهاردة خلصت، وأتمنى يكون الفيديو عجبكم. وإذا عندكم أي أفكار تقدروا تكتبوها لنا في التعليقات بحيث إن احنا نستفاد كلنا. وما تنسوش اللايك الجميل بتاعكم، وهدية مني ليكم بسيب لكم في التعليق المثبت رابط دعوة لفريق كانفا برو علشان تستفادوا من كل المميزات الموجودة. وأشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.